بدنا نعمل ارمافوف تسوك، سمكة مع تمر، طعمة فريدة من نوعها. مكونات هالطبق هن سمكة بيضاء، ملح، فليفلة حمراء، بهارات مشكلة، فليفلة سوداء، قرفة، صنوبر، دقيق أو طحين، زيت زيتون، تمر منقوع بمي، وبقدونس، وعندنا آخر شيء الحمض. بدي أبدأ أول شيء بتحضير التمر. بدنا ناخد كمان نحط التمر اللي نقعناه حوالي نص ساعة بمي سخنة مع شوي من ميته، ونبهر قرفة، فليفلة سودا، بهارات مشكلة، الفلفل الأحمر والملح. نخلطهم منيح. هلا بدنا نحضر السمك. بحط طحين، فينا ناخد فيليه او سمك كامل. بنحط ملح، برشة حامض، بدي بلش حضر المقلاية. بدنا نحط زيت زيتون، حتى السمكة، بدنا نحط التمر. أول ما نبلش نشوف السمكة عم تبيض من تحت، يعني عم تنطبخ، بنغطيها، نخلي حوالي 3 دقايق للسمكة تنضج منيح من جوا. لازم تكون السمكة استوت. بنحط عليها صنوبر، برشة حامض، وإذا بتحبوا شوية بقدونس. هلا بدي دوق، ناخد قطعة صغيرة مع التمر. مش معقول الحلو يلي موجود بقلب التمر مع السمكة مع برشة الحامض، ما فيكم تتخيلوا قديشها طيبة. كتير سهلة، ما لكم إلا تجربوها، جربوها وخبروني.